بغيتي تعرف اخر airdrop كاين في العملات الرقميه؟ تبع معايا la vidéo حتى الاخر. Grass هي واحد la crypto اللي داخله في ال wave trend ديال ال AI، كتمكنك انك تعطي la bande passante ديال الانترنت ديالك ولا تشيري واحد جزء من الانترنت ديالك، كتقدر توصل حتى ل 0.3%، الشيء اللي ما كي altérer نيش الانترنت ديالك، كتبقى هي هذيك. وهاد la crypto شنو كدير؟ كتعطي هاد ال bandwidth ديالك ولا هاد la portion من ال connexion ديالك ل des entreprises، الشركات اللي كيبغيو ي développer يو ال AI، وكتمكنهم انهم ي trainer يو ال models ديالهم باستعمال الانترنت ديالك. وبما ان عندنا بزاف ديال les entreprises كيستعملوا ال AI في العالم في هاد السنة هادي وابتداء من سنة 2023، فهاد la crypto عندها واحد ال marché كيتحل قدامها اللي هو كبير. وهاد la crypto باغيين يديروا واحد l'infrastructure اللي غتمكن هاد les entreprises انهم يخدموا ال AIs ديالهم، الشيء اللي كيعطيها potentiel كبير في المستقبل. باش غادي تقدروا تدخلوا لهاد ال airdrop هذا وتقدروا ت miner يو هاد la crypto هادي، انا حطيت لكم ال referrals باش تقدروا تدخلوا في ال compte تيليجرام ديالنا وفي ال groupe ديسكورد. في ال groupe ديسكورد غتلقاو هنايا في la section ديال airdrops الجزء ديال Grass، غتلقاو كلشي اللي غيخصكم تستعملوا. هاد la crypto عندهم community كبيرة اللي عندهم في تويتر، في ال compte ديالهم واصلين ل 268 الف followers، وفي ال groupe ديسكورد ديالهم واصلين ل 240 الف followers، c'est-à-dire que هاد la community كبيرة وعندها مستقبل. باش غتقدروا ت miner يو وغتقدروا ت earn يو هاد ال points هادو، غيخصكم تدخلوا l'application ديال Get Grass اللي غنخليها اللي كاينه déjà في ال lien في الديسكورد، وغادي خصكم ت installer يو Grass extension في جوجل كروم ديالكم. واضافه الى ذلك، الا share يتو ال referral link ديالكم بزاف ديال الناس، غادي تقدروا تربحون نتوما والناس اللي كت share يو معاهم points باش يتزادوا لكم في ال earning ديالكم. فإلا بغيتو تكونوا éligibles لهاد ال airdrop، دخلوا دغيا دغيا ودخلوا في data layer ديال ال AI واول data layer 2 rollup. فالا بغيتو airdrops ات واحد اخرين نهضروا عليهم، خليونا في les commentaires ال airdrops اللي بغيتونا نهضروا عليهم، ودخلوا ت abonner او la chaîne، دخلوا ال groupe ديسكورد راه غتلقاو فيه les airdrops اللي حنايا متبعين.